سيدنا السلام عليكم. حنا دابا بحال راجعين من لا زون توريستيك في اكادير، وغنشدو هاد الشارع هذا اللي كيبان هنايا بحال راجعين من تيزنيت. دونك كازا سي دلوت كوتي، هنايا راجعين من تيزنيت. غادي ندوز ندخل للسونتر فيل جوست باش ندير ليسانس، اي ابخي ديريكسيون إيموزار الدوتنان. فوالا دونك نورمالمون كتوصل لهاد الرونبوان، من هنا كاين سوق الحد، من هنا كتدخل للسونتر الا بغيتي، من هاد الجهة كتمشي لا زون كوتيير. بس السلام عليكم. من دو ريان الا دوزتكم من السونتر ما غادي تشوفوا حتى شي حاجه، وإلا دوزتكم من هذيك الوسطانيه ديال لاكوت هي ما غتشوفوش شي حاجه انتريسونت. ايطون دونيكم ما عرفتش واش غيبقى ليا الوقت نضرب دوره جهه لاكوت اي تو، غنسويتشيو لافير اي غندوز من لاكوت عاد نطلع نشد الطريق، كمسا او موان نكونو شنا وضربنا دوره في لاكوت، حيت نقدر نرجع ليها في الليل، وفي الليل الكاميرا ما غاتشدش مزيان. دونك فوالا ما ندوزوش من هادي، بلوتو غندوزو من هادي اللي كدير لا زون توريستيك. فولوغي دفيني هنايا كاين القصر اغوش، طالع لي كونستركسيون مازالين، مي سا ريست كلشي توريستيك. هنا ادغوات القصر، اي اغوش لي زوتيل لي تروك لي ماشان لي ماغازان. الصباح كيكون اكادير زوين، العشية موينمون، في الليل سا ديبون. الا كان الصيف مصيبة، دابا كانش الصيف صافا. دونك لا اونكور كاينين جوج هبطات، كاينه هادي وكاينه كتهود من هنا ومن بعد دور اغوش وتمشي طون. جو با فيغ لي دو اون ميم طون. غناخد هادي، مي سينو كاينه هبطه اخرى ليه ابخي سو رجوان. هنايا فهاد الهبطه ادغوات كاين لي ريستو سامبا ديال اكادير. Bon, il y en a un peu partout, les bazars et compagnie. هنايا لي ريستو سامباتيك. هاد الهبطه هي اللي كتخرجك في هذيك ديال قبيله، هي اللي فيها كلوب ميد، فيها دوت زوتيل اي تو. ابخي هنايا كيتلاقاو، اللي كتقدر تكمل. هنايا الانجليش باب ديال اكادير ومن لا يعرفوه. Et puis le passage standard ديال اكادير، نايس كالم نقي. Elle a su garder son charme بخا هكاك هاد لا فيل. Royal Atlas, le luxe اللي ما عنديش معاه. بون ايه لي زوتيل شت واخا هكاك لي توريست ناقصين. C'est vrai que c'est pas leur période septembre, c'est pas vraiment leur période, au moins plus novembre, décembre. هنايا لا غروند بلاس اللي عاطيه للبحر اللي فيها ماكدو اي كومباني، اي بي ابخي كتقدر تضرب الدوره وتخرج لهيه في جهه اخرى. لو باساج الباسيو ديالهم هنايا لا فالي ديال لي زوازو، كتخرج هنا تقدر تقلبوا عليها في جوجل. Ici encore une fois les restos un peu moins luxueux que هادوك اللي لهيه، ça reste des restos. Voilà, normalement هذا هو الباركين اللي كيما قلت لكم، الباساج ديال لاكوت حتى كتخرج لهاد الشيء.
هادي نورمالمون جردة مي يحولوها كومبين. لا كروند رو فينالمون خلاوها هنا دايما ما فهمتش. نورمالمون كيديروها في الصيف كيحيدوها جو سي با. ايه هنا نورمالمون كاين لاكسي كتقدر تضرب دوره في من حدا القهاويل ديال لاكوط ايتو، ولكن نورمالمون كتحبس مع ال11 جوبونس. الصباح تقدر دوز بموطور ولا طوموبيل، مي العشيه كتحبس. اي ايسي encore un parking avec toujours البلاصه البيتون اللي كتدوز من هنا لاكوط. هنا نورمالمون سيارات الاجرار ب 20 تموين 6 شكون حابسين على كلشي واقيلا. سي با اون كيسيون دوغيغ. دونك فوالا هنايا كنثبتو على لاكوط ديال اكادير كلها. تاك نركنو هنا جوست استوار voir un peu une vue à la côte, parce que comme j'ai dit je suis pas sûr انني نقدر نرجع في النهار، نقدر نكون الليل وما غاديش يبان مزيان. دونك autant en profiter مع حدو النهار. et voilà avoir une vue globale à la baie d'Agadir. انا personnellement j'adore cette ville reposante. une fois que tu es là كتحس براسك au moins en vacances, parce que la su garder البارتي كلها 100% touristique, ce qui est d'ailleurs très sympa. Bon, on aurait aimé avoir le temps باش نتمشى واحد شويه. فات لا مارينا لهيه بغيت ندخل لها عاوتاني، خصني من بلاصه اخرى. مي بون توت فاسون تقدر كلشي كاين في الانترنت. جوجل اي فوتر امي. l'essentiel c'est le repérage وكل حاجه فين كاينه. فوالا et puis comme toujours faut avoir le temps. s'il y a le temps كتقدر تفيزيتي كل بلاصه بوحدها وتوريها، mais quand il y a pas le temps ben il y a pas le temps. et là الا بغينا نمشيو لإيموزار يلا le temps de bouger. السلام عليكم. بغيت هذاك شويه ديال التليفون اللي من هنا مسبوغ ماشي مشكل، لا خليت ليه طومي خرجت لي. ما عرفتش انا صحاب بوليسي ولا شي حاجه. ماشي لا ما كاين مشكل، ما عرفتش ما كاين مشكل. دابا هذا هو المشكل باللبسه وداك الشيء والموتور. بحال هكا غادي كنت تما واقف سورتو بهاد الكاسكاد اللي فيها هاد اللعيبه حمراء كلشي كيسحبوا بوليسي. بون افونتاج اي انكونفينيون. ليتس جو. Voilà, donc sorti la partie de la côte, remonter le start la nationale. هذيك الطريق اللي طالعه ليه الا شفتوها نورمالمون هذيك اللي كدير اكادير وفله فوق ديال اكادير في كاين الله الوطن الملك. دونك نورمالمون كدوز من تما، كدوز من كاينه طريق دويقه واحد شويه، مي بون كتبقى غادي بشويه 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 حتى كتوصل للفوق. حنا هادي هي اللي غتقدر ترجعك لوطورود دو كازا. حنا اون فا بروندر une autre route ديال أنزا العالية.
اوكي دونك سي ان بيتي وفي الحقيقة ماشي بيتي راه كوميم كبيرة مي اورينتي سكنة كتر من حاجة اخرى. فوالا كنت باغي نشوف شنو هي هاد الانظار العالية جوست بوغ افواغ اون ايدي. جو لي يو اي مغاديش نتعطلو غادي نرجعو باش نكملو في طريقنا. واش هاد الطريق اللي قنيت عليها بيست انا جيسبر كو بعدا تكون فيها طرف بيست منكونش غنضرب انايا كلشي بيست واخا تكون بيست ما طويلاش. دونك غادي نغامرو باش نعرفو نيت. هيا لنستكشف. ليس هناك احد قادم. ولماذا نحن عندنا تريل ان لم يكن لفعل هذه الاشياء؟ طريف صغير لي بيست باش كتخرج في طريق اخرى. اوكي ياهو Oh, seems like she whizzes. متبقاش تكون شي لعبة بريفي ولكن on ne le saura jamais que si on y va. What is this? I don't know. شي طريق ما عرفتش فين كدير واش كتخرج هادي ولا لا؟ هيا نغامر وإن لم تكن تخرج سوف نسترجع. والكلاب اون بليس يا سلام. لا I don't wanna take this risk. فوالا الواحد ملي يكون بوحدو بحال هادشي سورتو مازال الطريق القدام لا بغيت افونتورا بزاف عاوتاني لدرجة انه يقدر يوحل في شي حاجة ويلقى راسو بوحدو. مازال ملي كيكون معاك بنادم تقدر تزعم مي بوحدك بحال هكا فو ميو با. تقدر تزعم في سيغتين شوز ولكن دوطخ نو. اي دونك نرجعو للطريق ونروليو لأن مازال قدامنا الطريق. دوار تكاديرت مدوبلة مدوبلة نمشيو دونك هداك اللي كنا فيه هو دوار تكاديرت مدوبلة واقيلا. واللي ما ندوبلاش ليتس جو بيب. نايس مونتانيو اللي حدا قادير. Oh, there is someone here. Why? No, they're ساكنين. Nothing special. انبرزتكم حيت الرواح كوم دافيتود. ما فهمتش انا كيقوس عليا شي واحد ولا شي لعبه ثم نسافر كنمرض مي سي با كراف. ما ديروهاش من نقلة الصواب وصبروا علينا. او نايس وي بت لو فيراج نايس اوسي. او نايس فيري نايس. دونك غندوزو بالي نتمو غاديين حنا اون اتيتود دونك سا غادي ديسوندر. اش كدير هنا نتا؟ وات ار يو دوين؟ فيري نايس
دابا انا غنجوان الطريق اللي جيت لها مع الدراري لا ديرنييغ فوا لو كلوب سوبر تنربي جو كوا كو سي سا c'est une place أخرى mais finalement ça se rejoint دوك الطرقان se rejoignent. جادور هاد الطرقان هادو اون بلوس سورتو ملي كيكونو مصاوبين مزيان كيكون داك الكودرون حرش. دونك راه ملي جينا هودنا من اللي بقينا كنزيكزاكيو زورو اللي خرجنا هنايا في هاد البلاصه اللي جات ما بين الجبال. Et je pense qu'on va continuer comme ça et après ça va remonter encore. Zone d'habitation. Tu roules doucement. هانيين هادو هنايا انت وقفتو سكت الموطور ما غتسمعش الدبانة وبلوتو غتسمع الدبانة. أكادير عبر أورير إيموزر and we want إيموزر. اوه بيو لا بوف بيو. الطريق هادي سامباتيك دونك من هنا هادي اللي كدير ايموزار. جو مابيل كيما قلت جيت لها مع الدراري دونك جو مابيل كو لا كاليتي دو غودرون elle était top en plus bien tracé et tout nickel. جماعة أقصرية ترحب بكم. Oh nice هاد لي بوتيك هادو سوبر تراديسيونيل فيري نايس. السلام عليكم. Les gens sont gentils et accueillants مي الا جيت نوقف في كل بلاصة ما غنساليش دونك نرولي واحد شوية ابخي نقدر نوقف شي لعيبة بحال هادو. دايوغ لا ديرنييغ فوا كنا وقفنا مع الدراري. Alors ce que je vais faire peut-être نوقف في هاديك. Oh qu'est-ce que je vois là, qu'est-ce que je vois là. ما هذا pas de visibilité, pas de prise de risque. Oh nice. Ici on a une vue autre. Elle a داكشي اللي كنا فيه. Je vais même m'arrêter tant que indéfini. Yep. Yep. Et non, pas de temps mort. Toujours en prise. زيد الموتور تكون ça. Et après داكشي اللي بغيت دير. Nice. شادين ستون. I knew from the sound of the bike. وهذه الجنة لا فالي دي الباراديس. يب نايس. هنا فين وقفنا لا ديرنييغ فوا. وحنا مالنا كاع فين ما بينا نتصورو. واحد
وحنا ورانا حاجة. دونك حنا في لا فالي دو بارادي، ان كوان سامبا كنا وقفنا فيه لا دارنا فما الدراري. This is my beast, this is my dragon, and this is an oasis. Je sais pas ce qu'ils sont en train de foutre, hein. Mais bon. La dernière fois il y avait plus d'eau هنا. ولا حيت هودنا لتحت جو بونس تما في كان الماء كتر. Mais c'est une oasis sympathique. Voilà, petit aperçu. باقي شوية الماء. طلعت العين هنا. لا ديرنا فوا هنا فين كنا تصورنا، إلا بان لكم لا فوتو ديال الفواياج ديال أكادير. إلي تي لا فهاد العين هادي. هنا oasis sympa.